هذا هنايا حوش ميلود قراب، كان بكري يسكن مع خوه من بعد قاسم. ميلود مع خوه ناس محترمين. ميلود كان بكري يخدم في الصامباك، من بعد خرج ال retraite، كان يبيع الرملة وال ciment. ميلود عنده 4 عشاشرة و3 ولا 4 عشرات، الله مانيش متأكد، الله يطول في أعمارهم. عنده سكنة لاباس بها، كان خدمها مليح. ميلود قراب وخوه مساميه اللي يسموه رابح، كان عنده عمه commandant قراب محمد، كان يسكن في سيد البشير، مات الله يرحمه ووسع عليه. هذه هنايا سكنة القوشي المغربي. هذا حوش عموري تكلمنا عليه ديك النهار مليح، وراهم مهدمينه ما نجموش حتى ندخلوه باش نشوفوا الداخل كي داير. شكون اللي ينسى صغرو وينسى حومته القديمة، ما ينساهاش القبر تبقى. هذا السكنة منا نتاع رابح قراب خو ميلود، كي تقاسمو اجا من هناك وزاد بنا الفوق. ندخلو نشوفو الديار داخل كي داير. عقلو ديما وانا حومتي راس العين، وانا حومتي راس العين، رحبت وما بقى. رابح عنده زوج شاشرة، سكنة صغيرة ماهيش كبيرة بزاف بصح شابة ما شاء الله، خدم un très bon style. عنده من هناك une vue panoramique، يشوف حتى المسجد قعقع. عندها السطح الفوق اللي لاباس به. هدمت وطاحت وبقى دمعة في العين، ديك الصورة مازال في عيني، دير البارح ذكريات كي كانت راس العين وكي ولات راس العين خلات والصورة تهدم. هذا الحوش هو حوش ميلود البفو، عنده زوج او 3 حواش هنا قدام، داك نشوفوهم. رصد بالنا بقى في الارض خضار، شفت راس العين وبغيت نخمم وتفكر خاطري جمعت. هذا حوش على اليسار السمي 96 هو حوش البخاري. مع ولاد الجار جالس حتى بقيت وحدي نتكلم، راس العين علاش وليتي قفار. هذا الحمل كذلك كان تاع ميلود البفو المغربي، الله يطول في عمره. هذا الحمل سكن الزوجة، ومازال عندها واحد قدام نظن. هذه بكري كنا نقولها طريق الميلود البفو، الله يطول في عمره. كنت بكري مشهورة كيما هذه كذلك سكنة ميلود البفو. بنيان محصن بانينه بالتعبار. هذا حوش بوخدم، أستاذ يقري الله يطول في عمره، هو وولادها 3. بيوتك ضاوية، بيوتك ضاوية وغاشيك منعم. اليوم رانا دخلنا لجهة خيزو. اليوم ان شاء الله تعرفوا شكون هو خيزو، شا كان يخدم خيزو، وعلاش سموه خيزو. خيزو هذا كان يخدم عند سلفادوري باستور. سلفادوري باستور هذا هو اللي la cité باستور نتاعو، كان يخدم عنده، يدير واحد ال sac على ظهره كي تاع اللي كانوا يديروهم كي يسحب السوطاك، ويجي يخلص الكرا على terrain باستور. المهم وكان يسكن الفوق، وتما terrain خيزو هذا كان فيه سكان يخدم، وكان داير به كاع جنان، ويغرسوا فيه سلاطه، يغرسوا فيه الزروريه. هو la taille تاعه قصير وسمين شويه، كان ياكل الكروطه بزاف. وبال الكلام تاع الشلحه خيزو هي كروطه، هي خيزو، هو سموه خيزو، راحت فيه خيزو. هذا سلفادوري باستور هو اصله اسبانيولي، وكان هو يخدم عنده يخلص عليه الكرا. هذه هي بصفة مختصره علاش سموه خيزو وش كان يخدم خيزو. هذا هو جامع قعقع، كان فيه بكري يقري فيه سي محمد مغربي، ومن بعد جا واحد اخر كذلك سي محمد، الله يرحمهم ويغفر لهم. هذا هنا حوش كادير، كادير اللي كان الدار هنا كان نديرو فيها بكري قهوه. لا بالك هنا كان كل جهة فيها قهوه، كان شحال داير قهوه، من جهة كان خنطرو داير قهوه، وهنا كادير كيفاني كان داير قهوه. كادير الله يرحمه كان عنده الجلالي، وكان عنده محمد والناصر وغالم، الله يرحمه ويوسع عليه خونا كادير. بيوتك ضاوية، بيوتك ضاوية وغاشيك منعم، شحال فوتنا فراح وعراس وتكسار، القصبة والشيوخ غاشي متلايم، والبراحة متناقر. بكي هادو اللي يسكنوا منا كانت عندهم الطريق كيما هكذا، من اللوطو توصل حنا هنا تحت، كانت عندهم نظرة panoramique، خرج الكرسي ويريح برا يشوف وراء كاع قدامه. من بعد ولاو يجوا قدامهم وبناو بشوية بشوية حتى الطريق هذه كاع بلعوها. bon دروك راهم هدمونهم bien sûr. بيوتك ضاوية، بيوتك ضاوية وغاشيك منعم، شحال فوتنا فراح وعراس وتكسار، القصبة والشيوخ غاشي متلايم، والبراحة متناقرين غير القدار. وغدوة إلا سقساني ولدي، إلا سقساني ولدي واش غادي نقول له؟ نقول له يا وليدي كانت حومة هنا يسموها راس العين، وراحت وما بقاتش، بقات غير دمعة في العين. نبكي على راس العين، نبكي على ولاد الحومة، نبكي على هنا حوش الدريسية، حوش الدريسية المغربية. مرة كانوا كاع الناس هنايا يبغوها، مرة عاقلة رزينة تعرف تهدر. المرأة هذه عندها ولدها اسمه علي، راه في la Belgique، هي ماتت الله يرحمها قبل ما يهدموا، كانت هي حية. جا ولدها هنايا صور كاع الحوش هذا، لأنهم هما قدام من بكري هنايا، حتى ولدها الكبير زايد هنايا، جا مسكين من بلجيك وصور الحوش ده وخداه عنده باش شده ذكريات، الله يرحمها ووسع عليها. ما بقاتش، بقات غير دمعة في العين. نبكي على راس العين، نبكي على ولاد الحومة، نبكي على الجوارين وين حبابتك يا يما، نبكي على راس العين، نبكي على ولاد الحومة، نبكي على الجوارين وين حبابتك يا يما، نبكي على راس العين، نبكي على ولاد الحومة، نبكي على الجوارين وين حبابتك يا يما، نبكي على راس العين، نبكي على ولاد الحومة. هذا هنايا حوش مسلم، بصح هو مسلم طلق هذا الحوش وطلع عندهم la cité فوق. واه حتى ما بقاتش، بقات غير دمعة في العين. نبكي على راس العين، نبكي على ولاد الحومة، نبكي على الجوارين وين حبابتك يا يما، نبكي على راس العين، نبكي على ولاد الحومة، نبكي على الجوارين وين حبابتك.